السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وبصحة وسلامة. النهاردة بقى بمناسبة ان الجو تلج عملت لهم عدس، قلت ادفي بيه العيال. وعملت العدس حطيت عليه بصلتين صغيرين، حطيت عليهم قطيتين، حطيت عليهم فصين توم، حطيت عليهم 4 أو 5 جزرات، قطعتهم ورحت حطاهم وسبتهم طبعا مع العدس، حطيتهم على النار. طبعا دلوقتي بقى رحت مطلعاهم بعد ما هديوا هضربهم في الخلاط، فاروح بقى ضرباه كويس جدا واروح حطاه. طبعا احنا بنعمله زي الشوربه، احنا ما بحبهوش تقيل، فهو زي الشوربه كده ويبقى حلو عشان ادفي بيه العيال بمناسبه ان الجو شتاء اصلا والجو النهارده تلج بصراحه. فرحت قلت ايه اعمله، وعملت اهوت الشعريه. وطبعا برضو هفضل اقلب فيها لحد ما تحمر. وطبعا والله العظيم انا واقفه، انا ما كنتش هصور بصراحه، جوزي اللي شجعني وقال لي ايه لا قومي يا ماما تعالي وانا ايه هصورك وكده. فرحت واقفه عملت بصراحه، وراح هو اللي مصورني وراح بيقول لي واقف بقى بيشغلني، عماله مش عارفه اعمل وعمال بيشغلني. فبعد ما خلصت اهوت رحت حطيت عليه العدس وقلبته، وهفضل بقلب علشان الشعريه ما تمسكش من تحت. فدلوقتي هقولك المقادير. هحط عليهم 2 مرقة دجاج، وهحط فلفل اسود وكمون وبهارات وحبة صغيرة من الشطة علشان جوزي وعيالي ما بيحبوش الشطة خالص. فطبعا هسيبها دلوقتي، هقلبهم هسيبهم دقيقتين. فخلاص وانا كده قلبتهم، وفي الاخر هسيبهم دقيقتين. طبعا بقى الحاجة طبعا المواعين اللي انا عملتها وانا واقفة، فطبعا ايه هلمها كلها واروح عاملاهم عقبال ما هو ايه يبقى كويس ويتماسك. فروحت ايه بقى غسلت الطبقين، قلت بقى لا بدل ما انا هقعد وكده وهسيب المواعين تكتر على مواعين، لا انا خليني اول باول كده وانا واقفه اخلص المواعين كلها عشان تبقى كل حاجه جنبي نظيفه، علشان بقى ما يبقاش ورايا غير مواعين الغدا. فطبعا بقى هم اتغسلتهم، والله كانوا بساطه همت وحبه صغيرين، ولميت الدنيا. وفي الاخر حطيتهم سبتهم بقى يتصفوا على الحوض، ورحت ايه رحت تاني للعدس. فرحت هقلبه بقى كويس جدا وخلاص كده. وفي الاخر هصبه هسيبهم بس اديله بردك تقلبتين حلوين، وبعد كده ايه اللهم صل على سيدنا النبي وخلاص كده. فراح ايه صباه بقى في الطبقه وهناكل. فوالله هو دوت اصلا اساس الشتاء، العدس والمحشي. المحشي والعدس اساس الشتاء بصراحه، بيدفوا الشقه اصلا. فهو رجعت لها هي التاني وهو خلاص. هو انا كده خلاص هطفي عليه. يا رب يعجبكم، وما تنسونوش في اللايك والاشتراك عشان يوصل لكم من كل جديد، وفعلوا لي الجرس عشان يوصل لكم برضك مني كل جديد. ويا رب يكون ضيفه خفيفه على قلبكم. فيا ربي الفيديوهات اللي انا بنزلها تعجبكم. اهو دلوقتي انا صبيتها اهوت، والله كان زي الفل وحاجه اقتصاديه وتتعمل باقل التكاليف. وده الشكل النهائي. وما تنسونوش بقى في اللايك والاشتراك، واسيبكم دلوقتي في رعايه الله.